السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه ميري ياسين. اليوم جبت لكم فيديو جديد غادي نقدم لكم فيه غديوه غادي نوجدها طويجين بالدجاج والخضره. كيجي رائع جدا ومفيد. بسم الله على بركه الله. دابا غادي نشرملو الدجاج ديالنا. غنديرو الثومه، 2 ضرب ديال الثومه، غنديرو شويه ديال الربيع معدنوس، مليحه، ابزار، سكينجبير، شويه ديال الخرقوم وشويه ديال الشاونيه باش تعطي اللون، غير شويه راس المعلقه، وشويه ديال الزيت العود. انا كنفضل زيت العود. ودابا غادي نخلطو ونخليه يشرب الشرموله ديالو. خليوه واحد ساعه ولا المهم. ودابا بعد ما شرملنا المليجات ديالنا والفخيضات شربوا الشرموله ديالهم، غادي نجبدوا الطاجين. بسم الله. هاي الخضيره ديالنا، بطاطا، البصله، قريعه خضراء وخيزو. دابا غادي نفرشوا البصله هي الاولى، ايوا. ودابا غادي نتبعوا لها خيزو لحقاش كيشد لينا الطياب. ودابا من بعد ما فرشنا البصله وخيزو غادي نستفوا المليجات ديالنا. هانتوما واحد الريحه عاطيه منهم، يا سلام. دابا غادي نديرو بطاطا بحال درنا الخيزو، كنديرو هكا. دابا هانتوما بعد ما استفنا البطاطا ديالنا غادي نستفيو الكريعه الخضراء. الخضره اللي متوفره عندكم في الدار نديروها، كتجي زوينه وصحيه.
لاريكو، اي حاجه عندكم في الدار. دابا غادي نديرو مطيشه، هي قطعتها شوينفات. ودابا هانتوما بعد ما ستنا غادي نديرو شي شويه ديال العطريه غير بيدينا على حساب هاد الخضره حتى هي. وشويه ديال الربيع هو عندنا واحد مزيود هنايا غنديرو حتى هو من الفوق. ودابا غادي نديرو زيت العود. انا كنفضل زيت العود، كتعطي نسمه زوينه هانتوما. دابا غادي نشدو كويس ديال الماء ديال اتاي هانتوما صغير، وغنخويوها هكا بالجنيبات. في الجنيبات باش ما تاكلناش العطريه ديالنا. وغادي نديرو فوق البوطه نار مهيله. هيا جات سديه، شوف روح بماما. اهلا وسهلا، مرحبا بك. زيدي مرحبا مرحبا. نهار كبير هذا. وكنقول لهم تسناو حتى تجي عندك غدا.
شوفوا اسيا راه حاذقه. حاذقة ما شاء طيب الله. الطاجين تيبان البيض كيشهي. شكون بغى البنان؟ انا. شحال فيكم؟ انا. 1 2 3 4 5 6. دابا تقسم على 6. غتقسم